دابا غير باش نكونوا واضحين، باش الانسان يقول عندي اودي Q5 العموريه راه خاص تكون عنده بحال هادي، لانه كنهضروا على S-Line، كنهضروا على ال quattro، عندك l'attache remorque، عندك suspension، الطوموبيل كتطلع وكتهبط، عندك Distronic، الطوموبيل كتسوق راسها، كتفران راسها، les caméras 360 القدام، في les rétroviseurs اللور باش كتشوف الطوموبيل من القدام. عندك اسيدي les head-up display او ال double tableau اللي كي afficher ليك la vitesse في ال pare-brise. donc هذه هي اللي كتسمى العموريه ديال بصح. هاد العموريه كتكون في الساعة ديال المانيا، soit l'importé soit الديوانه. donc هذه اودي Q5 للبيع، موديل 2022، ديوانه الاخر ب 2024، matricule رباطيه، راس السوق في المليح. هادشي ما نحتاجوش نهضروا عليه. اللي مهتم او مهتمه، النمرة ديال التليفون، وتحياتي لكم.